أهلا بيكم أعزائي طلبة وطلاب المرحلة الثانوية. الفيديو ده إن شاء الله ده خاص بتانية ثانوي في منهج الجبر، وهحل فيه حل المعادلة. إزاي هجيب حل المعادلة المقياس أو القيمة المطلقة بيانيا. أجيب الحل من الرسم، يعني أرسم الدالة اللي موجودة اللي هو مديهالي، أو المعادلة اللي هو مديهالي هرسمها، ومن الرسم هجيب الحل وحقق الحل جبريا. يعني نجيب الحل بالخطوات زي ما خدنا قبل كده. ازاي نجيب الحل؟ نعمل كذا خطوة زي ما هنشوف، ويطلع الحل البياني زي الحل الجبري. في مسألة انا كاتبها قدامكم اللي هو اوجد بيانيا في ح وحقق اوجد بيانيا في حق وحقق الناتج جبريا، مش بيانيا، معلش. وحقق الناتج هنا جبريا، يعني بالمعادلات مش بيانيا. كاتب لي مسألة هنا مقياس السين ناقص 4 تساوي 0. عشان ارسمها لازم يكون عندي طرف في د س متعرف عليه في الرياضة. طرف د س ممكن اخليها كلها في دالة واحدة، او ممكن اودي السالب 4 الناحية التانية واعمل دي دالة ودي دالة، وارسم الاتنين واجيب التقاطع بتوع الاتنين، ويبقى هو ده مجموعة الحل. بس انا هسميها دالة واحدة، مقياس س ناقص 4، وهرسمها واجيب الحل من الرسم. هنا الحل هيطلع تقاطع مع محور السينات، انما فوق لما كنت هخلي ده، هحل مسألة دلوقتي بالطريقة اللي انا بقولها دلوقتي. كنت هسمي دي د س اللي هو مقياس السين، كنت هودي السالب 4 الناحية التانية تبقى د س تساوي 4، وارسم الاتنين دول في نفس الشكل هيتقاطعوا مع بعض. نقط التقاطع عند السينات هو ده مجموعة الحل. انا هحل مسائل فيها الطريقة دي، هعملهم كلهم دالة واحدة وهرسمها وهجيب مجموعة الحل. دي طريقة ودي طريقة، هحل بالطريقتين. بس انا هحل دي بالطريقة الاولانية، ان انا اسميهم هما الاتنين دالة واحدة، واجيب مجموعة الحل عن طريق التقاطع مع محور السينات. ده لو انا خليتهم دالة واحدة هجيب التقاطع مع محور السينات، لو خليتهم دالتين يبقى هجيب تقاطع الدالتين مع بعض. تعالوا عشان بس ما نكترش في الكلام ننفذ اكتر. احنا هقول له د س بتساوي، هشيل المقياس بنفكه مرتين، مرة بالموجب للي جوه المقياس فقط، انما السالب 4 دي ملهاش دعوة، ما بتتأثرش بحاجة لان دي مش جوه المقياس اساسا. وهنا سالب س ناخدها سالب س اللي بره اللي هي السالب 4، ما بتتأثرش لا بالموجب ولا بالسالب اللي انا عملتهم. قصاد الموجب اللي انا عملتها هكتب عندما بناخد اللي جوه المقياس اللي انا عامل عليه تحتي خط كده اللي هو السين، واقول اكبر من الصفر. ما دام خدت الموجب اكبر من او يساوي الصفر، احنا قلنا قبل كده اللي يساوي تتحط في اي واحدة منهم مش في الاتنين. وقصاد السالب معروف ان هو السين اصغر من الصفر، حطيت يساوي فوق مش هحط يساوي تحت. هضطر هعمل جدولين. احنا قبل كده لما كانش بيطلب مني مجموعة الحل بيانيا من الرسم، كنا بنرسمها على طول، نجيب نقطة بداية الشعاعين صفر وسالب 4، ونقول مادام قبل المقياس موجب كنا بنعمل شعاعين عاملين زي 7، ولو قبل المقياس سالب نعمل شعاعين زي 8. ده الكلام ده لو كان طالب الشكل البياني للدالة بس. انما هنا لا، طالب الحل، فلازم اكون دقيق شوية وارسم بارقام المظبوطة عشان يجيب لي نقطة التقاطع صح. هنا بقى ابص الاقي الجدول الاولاني، انا عملت جدول اولاني، وهنا دي جدول التاني. الجدول الاولاني بتاع الجزء اللي فوق خالص، باخد قيم السين من المتباينة اللي هي دي كده، اللي هي دي باخد منها قيم السين اكبر من الصفر. اللي اكبر من الصفر باخد الصفر اللي لازم اخده كبداية، صفر وبعدين 1 وبعدين 2، وهعوض في اللي قصادها عشان اجيب الارقام اللي هي هتطلع.
ونشوف. طب نعوض. 0-4 بسالب 4، 1-4 بسالب 3. أنا بعوض في الفرع اللي فوق لأن الجدول ده مختص بالفرع اللي فوق. 2-4 بسالب 2. هنا تحت، هنا الفرع اللي تحت برضو هاخد 3 نقط وهاخد بداية الصفر. 2-4 يبقى سالب ايه؟ سالب 2. هبدأ هرسم دلوقتي. انا هرسم محورين دلوقتي. انا رسمت رسمة المحورين بس عشان ما نضيعش وقت الفيديو. الرسم طبعا كله عارفينه، محور السينات ومحور الصادات، والموجب على اليمين والسالب على الشمال، والموجب فوق والسالب تحت. تعالوا نعمل الجدول الاولاني اللي هو اللي انا عامل عليه علامة صح. هنرسمه الاول. 0 في السين مع -4 في الصاد بيعملوا لي هما الاتنين دول نقطة اهو كده، دول يعملوا لي نقطة واحدة. 0 في السين يعني ماليش دعوة بمحور السينات عند -3 في الصادات، النقطة بتاعتهم اهي اللي هنعملها بالازرق اللي هي اللي انا بعلم عليها دلوقتي. النقطة التانية 1 والسالب 3، 1 قصادها كام؟ -3، 2 قصادها -2. لما هاجي هوصل 2 سالب، لما اجي هوصل كده بالمسطرة هوصل بايدي معلش عشان للسرعة. هو هيتقاطع عند ال4 كده عشان ايوه كده ده اللي هو الخط الاولاني ده شعاع، وهنا التاني برضو نفس الكلام. 0 وسالب 4 نفس النقطة، وبعدين -1 وسالب 3 اهي، -2 وسالب 2 ادي النقطة -2 وسالب 2 برضو هيتقاطعوا عند سالب ايه؟ هيتقاطعوا عند -4. لو انا وصلت وعملت الكلام دوت بالمسطرة وعملت الخطوط مظبوط هلاقيها عند -4 وعند ال4، لان مجموعة الحل الجبري 4 وسالب 4. معلش موصل بايدي للسرعة لان الجهاز اللي معايا صعب فيه شوية ان انا ايه اوصل كده بالمسطرة. يبقى مجموعة الحل بتساوي 4 وسالب 4. دي مجموعة الحل. ده الحل البياني بالرسم. طب الحل الجبري احنا عارفينه. الحل الجبري احنا عارفينه. بخلي المقياس في طرف والرقم في طرف واشيل المقياس واحط موجب وسالب، يبقى السين ب4 والسين بسالب 4. نحقق يبقى هتطلع نفس مجموعة ايه؟ الحل. هتحقق يبقى الحل الجبري طلع زي الحل الايه؟ طلع زي الحل البياني من الرسم. هناخد بقى مسألة تاني بس هحلها بالطريقة التانية ان انا اسميهم دالتين عشان تبقوا عارفين دي وعارفين دي. انا كتبت مسألة تاني دلوقتي بس انا هحلها بطريقة تاني، مش هسميها دالة واحدة زي اللي فاتت واجيب التقاطع مع السينات، لا انا عشان تبقوا متعودين على الطريقتين هقول له بفرض ان اخلي الطرف اليمين اللي جوه المقياس كله بالكامل، الطرف اليمين مقياس والتاني مفيهوش مقياس. افترضه بدالة مثلا ولتكن د س تساوي مقياس س ناقص 2، والدالة التانية هسميها ر س او اي اسم تاني تساوي 3 س ناقص 4. هرسم الاتنين دول في نفس الشكل، بس طبعا هعيد التعريف بتاع دوت. هعيد التعريف يعني اشيل المقياس واعمل جداول، لان طبعا كان ممكن اجيب نقطة بداية الشعاعين اللي هي عكس الاشارة دي 2 و0 واعمل 7 لو الاشارة اللي قبل المقياس موجب، واعمل 8 لو الاشارة اللي قبل المقياس سالب. تمام. بس طبعا هنا مش هينفع لان هنا عايزين رسم دقيق، لان احنا عايزين نجيب قيم او مجموعة حل، فلازم عشان اعمل رسم دقيق هعمله بجداول. فهعيد تعريف المقياس مرتين، مرة بالموجب يعني اخلي قبل منه موجب، ومرة اخلي قبل منه ايه؟ سالب. قصاد الموجب بقول عندما دايما الموجب اكبر من الصفر اللي هي س ناقص 2، باخد اللي جوه المقياس بالكامل ما باخدش حاجة من هنا، اللي جوه المقياس اكبر من، احنا قلنا هنحط يساوي مع واحدة منهم، وقصاد السالب س ناقص 2 اصغر من الصفر.
هعيد تاني، يبقى دالة س تساوي موجب في س ناقص 2، وهنا سالب في س ناقص. ممكن افك القوس او ممكن اعوض، وهي كده كده هعوض وهعمل جداول. هودي السالب 2 هنا الناحية التانية بعكس ايه؟ بعكس الاشارة، يبقى بموجب 2، وهنا س اصغر من الاتنين. ممكن اعمل الجداول بتاعتهم هنا على جنب عشان اخلي فيه مساحة كده للرسم في الصفحة. هنا الجدول الاولاني س وصاد. الجدول الاولاني بتاع الفرع الاولاني، السين اخد قيمها من هنا من دي كده. السين اكبر من الاتنين، يعني 2 و3 و4، اي 3 ارقام، بس لازم ابدأ بالرقم اللي موجود واعوض في اللي قصادها على طول. هنا يعني 2 ناقص 2 بصفر، 3 ناقص 2 بواحد، 4 ناقص 2 ب2. خلصت الجدول الاولاني، هروح اعمل جدول تاني بتاع الفرع بقى في الفرع اللي قصادها، لان الجدول اللي تحت خاص بالجزء اللي تحت. هعوض هنا في اللي قصاده على طول كده واشوف النواتج اللي هتطلع لي ايه. هنا 2 ناقص 2 بصفر، الصفر ملوش اشاره. طيب وبعدين واحد ناقص 2 بسالب واحد، سالب في السالب اللي بره يبقى موجب واحد. صفر ناقص 2 بسالب 2 في السالب اللي بره يبقى موجب ايه؟ موجب 2. هبدأ هرسم. انا رسمت المحورين والارقام حطيتها عليه عشان السهولة وللسرعة. النقطة اللي هرسم الجدول الاولاني 2 في السين وصفر في الصاد، دي نقطة واحدة، دي مش نقطتين. 2 في السين وصفر في الصاد يعني ماليش دعوة بالصاد، دي النقطة دي. و3 في السين 1 في الصاد، ادي 3 وادي 1. وبعدين 4 و2، ادي 4 وادي 2. هوصل طبعا شعاع كده، شعاع واصل لمجمع النهاية. الرسمة التانية 2 وصفر، 1 و1، 0 و2 برضو هعمل شعاع ماشي مكمل كده. طيب بعد كده انا كده رسمت الدالة الاولانية. الدالة التانية اللي هي ر س، هكتبها بس هنا عشان تبان. ر س اللي هي 3 س ناقص 4. دي مش مقياس ولا حاجة، مش هعيد تعريفها ولا حاجة. دي هعمل لها جدول سريع او ممكن بمجرد النظر. هرسمها برضو في نفس الرسمة اللي انا رسمها، ما ينفعش في رسمة تاني. ادي س وادي صاد، اي 3 نقط مثلا 0 و1 و2، لان دي ما فيهاش مقياس يعني مش مرتبط بحاجة. 3 في 0 بصفر ناقص 4 يبقى 0 وسالب 4. 3 في 1 بتلاتة ناقص 4 يبقى سالب 1. 3 في 2 بستة ناقص 4 يبقى كام؟ يبقى 2. 0 وسالب 4 لما اجي احددها على الرسم انا هرسمها بلون مخالف عشان يبان. ادي 0 وسالب 4 اهي، 1 وسالب 1 اهي، و2 و2 ادي 2 و2 اهي. لو وصلت هيبقى ده خط مستقيم، ده خط مستقيم هيتقاطع معاه في النقطة 7 اللي هو بتاع دالة المقياس. والخط المستقيم التاني اللي هو رسمة اللي هي الدالة التانية اللي هي ر س، تقاطعوا في النقطة دي. نقطة تقاطع مش التقاطع مع السينات، لا المرة دي مش التقاطع مع السينات لأن أنا ما عملتهمش دالة واحدة، عملتهم دالتين. يبقى الحل هنا نقطة تقاطع الدالتين مع بعض. النقطة دي لو أسقطت منها عمودي هتيجي في النص، المسافة اللي هي الحتة دي ما بين الواحد والاتنين، 1.5. يبقى مجموعة الحل هتبقى 1.5. ده الحل البياني. الحل الجبري انت هتحل حل جبري، هنحل حل جبري دلوقتي. انا كتبت المسألة تاني عشان لما اجي احل حل الجبري تبقى واضحة. افكركم بالحل الجبري اللي احنا بنشيل المقياس، طبعا المقياس في طرف والباقي كله في طرف. لو كان في جزء من اللي مفيهوش مقياس في طرف المقياس بروح نقله.
يعني بحيث ان انا اخلي المقياس لوحده كله في طرف واللي مفيهوش مقياس في طرف تاني. يبقى هقول س ناقص 2، انا شلت المقياس يبقى احط موجب وسالب في اي ناحية، في الناحية اللي فيها المقياس او الناحية اللي مفيهاش مقياس، اللي يعجبك اللي انت متعود عليه اعمله. يبقى 3 س ناقص 4، وبعدين اروح قاسم صفحتي نصين، وهنا هقول س ناقص 2 بتساوي موجب، القوس خليته زي ما هو، والناحية التانية س ناقص 2 بتساوي سالب في 3 س ناقص 4، وأفك القوس هنا والقوس هنا، يبقى هنا س ناقص 2 تساوي موجب 3 س ناقص 4، وهنا س ناقص 2 بتساوي السالب دي لما تخش تتضرب في القوس ده هتغير الإشارة دي، عشان كده الأقواس مهمة. سالب 3 س سالب في سالب بموجب 4. أحل دي كأنها معادلة كام لوحديها، س أودي 3 س بعكس الإشارة يبقى سالب 3 س، والناحية التانية فضلت فيها سالب 4، هروح جايب معاها س بواحد. هنا س أودي السالب 3 الناحية التانية بموجب 3 س، وهنا 4 هروح مودي معاها سالب 2 الناحية التانية تبقى بموجب 2، يبقى 4 س تساوي 6 بالقسمة على الأربعة، يبقى س بتساوي 3 على 2 اللي هي 1.5. ال1.5 برضه طلعت لي في الحل البياني، يبقى الحل الجبري طلع زي الحل البياني. ناخد فكرة مسألة تاني. انا كتبت مسألة هناخد فكرتها لحد بس ما نشيل الجذر دوت، وبعدين هنكمل زي المسألة اللي فاتت. اولا اللي تحت الجذر دوت زي ما احنا خدنا في حل المعادلات جبريا، طبعا بداية المسألة دي في الحل البياني زي الحل الجبري لازم اتخلص من الجذر. هروح محلل اللي تحت الجذر قوسين سنتين س تربيع س في س، الإشارة بتاعت الحد الأخير موجبة، يبقى الإشارتين متشابهتين مثل الحد الأوسط، والأربعة عبارة عن 2 في 2 تساوي 3. طبعا القوسين دول لازم يكونوا زي بعض في دالة المقياس، يبقى هنا س ناقص 2 القوس عليه أس 2، بدل ما أعمل كل قوس لوحده مش هينفع. التربيع هتشيل الجذر بس أحط مقياس زي ما احنا قلنا في النوع ده من المسائل. كده وصلنا للخطوة دي. بعد كده عشان أحلها بيانيا هفترض ان الطرف اليمين دوت بدالة والطرف الشمال ده بدالة تاني. يعني هفترض ان د س تساوي مقياس س ناقص 2، واعملها زي المسألة اللي فاتت، اعيد التعريف واعمل الجدولين بتوعها، وره س تساوي 3 دي دالة ثابتة. هاجي عندي 3 في الصادات وهرسم بس خط يوازي محور السينات هيتقاطع مع الدالة اللي هرسمها، نقط التقاطع هي دي مجموعة الحل. والحل الجبري عادي بقى احنا هنكمل عادي، انتوا عارفينه كويس اوي، لان احنا كده بنتكلم بس اكتر ازاي نجيب الحل بيانيا، لان الحل الجبري اتشرح قبل كده. هاخد دي الفكرة بتاعت السؤال دوت. ناخد مسألة تاني بس مش عايز اطول الفيديو. المسألة دي بسيطة جدا. بيقول لي اثبت ان الدالة دي دالة زوجية، مديني الدالة اللي انتوا شايفينها دي اهي، اللي هي بسط مقام. بيقول لي اثبت ان هي زوجية، وبعد ما تثبت ان هي زوجية اوجد مجموعة حل المعادلة دالة س تساوي 0، يعني ساوي دي بصفر وهات لي مجموعة الحل. الاول لإثبات ان الدالة زوجية، لإثبات أن الدالة زوجية احنا عارفين، أفكركم بالزوجية والفردية، نشيل كل س ونحط سالب س ونعوض، نشيل كل س ونحط سالب س، 1 ناقص في المقياس جوه أشيل الس وأحط سالب س، وتحت أشيل الس جوه المقياس وأحط سالب س. طبعا كلنا عارفين ان الخطوط بتاع القيمة المطلقة بتشيل الاشارة السالب،
يبقى مقياس سالب س هو مقياس السين. يعني لما اجي اقول مثلا مقياس الخمسة بخمسة، طب مقياس السالب خمسة برضه بخمسة، يبقى مقياس السين هو مقياس السالب س، مفيش مشكلة. وهنا برضه مقياس السين. الاحظ ان الناتج بتاع دالة سالب س طلع زي المسألة طبق الاصل، يبقى دالة سالب س تساوي دالة س، يبقى الدالة دي زوجية، يبقى الدالة دي ايه؟ زوجية. طيب تعال نشوف نجيب الشق التاني من السؤال، ازاي نجيب مجموعة الحل لما نسويها بصفر. الطلب التاني من السؤال عندما د س تساوي صفر، اروح جايب د س اللي هي واحد ناقص مقياس السين على مقياس السين واسويها بصفر، واروح ضارب طرفين وسطين. بس الاول اجيب المجال عشان لو في قيمة طلعت ممنوعة من المجال يبقى لازم انا امنعها. انا عندي المجال المفروض المقام ما يساوي الصفر، يعني س لا تساوي صفر، ده المجال. خلاص يبقى انا كده جبت المجال. بعد كده هجيب عادي لو طلع الصفر ضمن الحل هرفضه. اضرب طرفين وايه وسطين، واحد في واحد بواحد، واحد في مقياس السين بمقياس السين تساوي صفر في مقياس السين بصفر. بقت معادلة عادية، هخلي المقياس في طرف والرقم في طرف، واديت السالب مقياس السين الناحية التانية بعكس الإشارة، يبقى أشيل المقياس وأحط موجب أو إيه سالب. يبقى السين طلع لها قيمتين، يا موجب واحد يا سالب واحد، الاتنين هيحققوا، يعني دي هتحقق ودي هتحقق. يبقى مجموعة الحل اللي هي واحد وإيه؟ واحد وسالب واحد. انا كده هنهي الفيديو على كده، مش عايز اطوله اكتر من كده عشان ده طول قوي عشان ما تزهقوش. ان شاء الله هنعمل فيديوهات تاني برضو، لو عوزتوا فيديوهات في الدرس دوت ان شاء الله كلموني وانا هعمل لكم فيديوهات تاني نكمل اي اسئلة انتوا عايزينها. وربنا معاكم، واللي ما عملش اشتراك في القناة يعمل، واللي عايز يعمل لايك يعمل. مع الف سلامة.